ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في القناة ديالي. هذا هو الفيديو اللي كيشاهد القناة ديالي اول مرة، كنتمنى انك تابونا عندي وتفعل الجرس باش يوصلك اي جديد. في اول فيديو ليا عبارة عن نصائح للمقبلين والمقبلات على دراسة شعبة القانون. باعتباري طالبة بسلك الإجازة قلت علاش ما نقدمش لكم بعض النصائح انطلاقا من التجربة ديالي طبعا باش تستافدوا. فأول نصيحة اللي يمكن ليا ننصحكم بها هي أنكم إلا اختاريتوا شعبة القانون ولا أي شعبة كيفما كانت، تختاروها عن قناعة وتختاروها عن رغبة وعن حب باش تقدر تعطي فيها مزيان، ماشي غير حيت شفت الصديق ديالي ولا الصديقة ديالي دارت هاد الشعبة غنمشي ندير بحالها، ولا حيت فرضوا عليا الوالدين ديالي، ولا حيت شفت حد من العائلة دارت الشعبة غادي نديرها. كوني على يقين انك ما غاديش تعطي فيها، وفاش غادي يجي الاخر ديال العام غتلقاي راسك ما بغيتيش حتى شي موديل، وهاد العام مشى لك هباء منثورا. كيف كيقولوا الناس زمان 100 تخميوه ولا ضربه بالمقص. يعني غنجلس مع راسي، غنفكر مزيان، غادي نشوف الاحلام ديالي، شنو هي الشعبه اللي غادي توصلني انا للاحلام ديالي، غادي نفكر مزيان وغادي نشوف الميول ديالي، لاش كنميل، شنو هي الشعبه اللي غادي نقدر نعطي فيها مزيان، واللي غادي نقدر نمشي فيها بعيد، واللي غادي تقدر توصلني لداكشي اللي بغيت. مثلا انا فاش كنت اختاريت الشعبه ديال القانون، صراحه اختاريتها عن قناعه واختاريتها عن حب. في الباك كانوا معايا طبعا، في الباك كيكونوا عندنا اصدقاء اللي ما كنكرهوش نبقاو معاهم ونكملوا معاهم من بعد. كانوا معايا اصدقاء كل وحده وشنو دارت، يعني التوجه كيكون مختلف. ما كرهتش صراحه نكمل معاهم، ولكن كنشوف ان ديك الشعبه اللي دايرين هما ما مسلكانيش انا، يعني مشيت اختاريت الشعبه اللي انا كنشوف راسي غادي توصلني لداكشي اللي بغيت، وكنشوف راسي انني غنقدر نعطي فيها وكنبغيها وكنحبها. داكشي علاش درتها، يعني ماشي درتها حيت فرضوها عليا والديا ولا حيت الاصدقاء ديالي داروها. يعني اول نصيحه كنصحكم بها واللي هي مهمه جدا، عافاكم، الشعبه اللي غادي اختاروها عن قناعه وعن رغبه، ماشي ديروها حيت فرضها عليكم شي واحد. كونوا على يقين راه ما غاديش تعطيو فيها، حيت كنعرف بزاف ديال الناس داروا ديك الشعبه، داروا مثلا شي شعبه، شاف الصديق ديالو ولا شافت الصديقه ديالها دارتها مشات داتها، الصديقه ديالها مشات فيها حيت هي بغاتها، مشات فيها مزيان وعطات فيها، والاخرى اللي دارتها معاها ما عطات فيها حتى شي حاجه ومشى لقات راسها العام مشى غير هكاك. يعني كيكون ديك الساعه الندم لا ينفع. يعني قبل ما ندير شي خطوه خصني نفكر مزيان. وكي كتعرفوا ان القانون هو ماده اساسيه اللي كتنفعنا في الحياه ديالنا اليوميه قبل ما تنفعنا في حوايج اخرى. ولافاك راه عالم اخر مختلف بزاف على الثانويه. علاش؟ حيت اولا لافاك الحضور فيها ماشي اجباري، يعني بغيتي تجي ما بغيتيش تجي ما تجيش، والحريه فيها مطلقه، والحضور ماشي اجباري. يعني بصفه عامه الضمير ديالنا هو اللي تيخدم في لافاك. صافي بغيتي تقرا غادي تقرا راسك، ما بغيتيش تقرا ما غاديش تقرا. ماشي بحال الثانويه، يعني الحضور كيكون اجباري، الحريه كتكون مقيده. يعني الله يخليكم فاش تجيو لافاك وبغيتو تقراو، حاولوا تبعدوا بعدا على رفقاء السوء وتمشيو تعرفوا على ناس اللي باغا تقرا، جايه باغا تقرا، باش يحفزوكم وباش يعني تزعموا بعضياتكم وتحاولوا تعطوا مزيان في هذيك الشعبه اللي نتوما باغيين. وفي العام الاول ديالنا في لافاك كنهضر على الناس اللي باغيين يديروا التخصص ديال القانون، ففي الاسدس الاول ديالنا كنقراو الاساسيات والابجديات ديال القانون. داكشي علاش كنقول لكم انكم خاصكم تستوعبوا مزيان الاساسيات والابجديات ديال القانون باش تقدروا تمشوا فيه مزيان وما تلقاوش مشكل داك الساعه في الاجازه. وتحاولوا تقراو كتب قانونيه باش طوروا من المعارف ديالكم وتحسنوا من اللغه ديالكم، وتولي عندكم لغه قانونيه واسلوب مزيان ديال التعبير. وخاصكم تعرفوا عاوتاني انكم
فاش ديروا اي شعبه كيف ما كانت، ما خصكمش تقراو غير باش تفاليديو، لا خاصني نقرا من بعد، خاصني نقرا لداكشي اللي غيبقى معايا ديما، ماشي غير نقرا باش نفاليدي، حيت لا درت في راسي غنقرا غير باش نفاليدي داك الموديل، صافي غتقرا غتفاليدي داك الموديل، داكشي اللي قريتيه غادي تنساه اوتوماتيكمون، غيمشي لك من بعد. ماشي بحال الا قريتي وقلتي انا غنقرا هادشي باش ينفعني من بعد، يعني نفهم مزيان، نحاول نفهم ونبقى نعاود الفكره مره جوج مره ثلاثه، الا ما عرفتش الحاجه نمشي نسول نمشي نبحث باش نبقى مرسخه في الذهن ديالنا. وحاجه اخرى بالنسبه للمحاضرات، خاصكم اي محاضره حضرتوا ليها، يعني اي محاضره قريتيها اليوم فاش ترجع في العشيه ولا فاش ترجع في العشيه عاودي قرايها، عاودوا صوغوا الافكار، ويعني لخصوا ديك المحاضره انطلاقا من داكشي نتوما اللي فهمتوا، باش نهار الامتحان ما تلقاوش صعوبه، حيت كيف كتعرفوا حنايا في لافاك ما عندناش واحد المده يعني طويله باش نبريباريو الامتحانات، كتكون واحد المده قصيره باش نحضروا الامتحانات، وهي مده غير كافيه، يعني من الاول خاصك تبدا لا بغيتي تمشي في اي شعبه كيفما كانت. والقانون صراحه شعبه زوينه بزاف، كتخليك انك تقوي من الشخصيه ديالك، كتخليك تكون درايه بالقوانين ديالنا، كتكون عندك واحد المعرفه، يعني واحد معرفه شامله للقوانين. وبغيت نقول لكم حاجه اخرى، ان القانون راه ماشي شعبه ديال الحفظ، القانون كيبغي الفهامه، حاولوا تفهموا ماشي تحفظوا، حيت لا حفظتوا كونوا على يقين انكم غادي تنساو كل شيء، فاش ملي غتاخذوا ان شاء الله الاجازه وتبغيو تحضروا شي مباراه غتلقاو راسكم نسيتوا كل شيء وغير خاصكم تعاودوا من الاول. اذا حاولوا تفهموا، الا فهمتوا غيبقى داك الشيء راسخ في الذهن ديالكم، نهار غادي تبغوا تحضروا شي مباراه غادي ديروا مراجعه خفيفه، غادي تلقى راسك داك الشيء راك انت فاهمو، غترجع ليه غتفكروا، حيت انت فهمتيه ماشي حفظتيه، لا حفظتيه راه ما غاديش تبقى عاقل عليه وما غتبقايش عاقل عليه نهائيا. مبغيتش نطول عليكم في هذا الفيديو، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الله يسر الجميع وبالتوفيق. اللي عنده اي تساؤل بخصوص هذه الشعبه يراسلني عبر الانستغرام ديالي، غادي نخلي لكم في صندوق الوصف، وما تنساوش دعموني بلايك الى عجبكم الفيديو، وما تنساوش تشتركوا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.